لما كنت روح على المدرسة بالمرحلة الإعدادية والابتدائية كنت دائما أسأل حالي، خصوصا بالمرحلة الإعدادية دائما كنت أسأل حالي إنه ليش ما بيعلمونا موسيقى؟ ليش ما بيعلمونا فن؟ حلو الفن، حلو العزف، العزف والموسيقى اللي بتهذب الروح، بتهذب النفس، لك بتهذب الشخصية. كان دائما بينصب اهتمامهم بستاعد واستارح ورتلا ترادف وأمة عربية وشعارات وقومية وإلى ما هنالك. دائما كان اهتماماتهم بأنهم يبعثوا الطلاب، طلاب البكالوريا، للقفز المظلي. كان دائما اهتماماتهم إذا بدك تاخذ علامات لازم يكون عندك دورة صاعقة ودورة إنزال مظلي. دائما عندهم اهتمام أنه لازم تكون متفوق بإطلاق النار أو بتسديد الرمي بدرس الفتوة. للأسف الشديد ما كان في اهتمام بتهذيب النفس. النفس تتهذب بشغلات كتير ومنها الفن والموسيقى. كتير مهم الفن بالمدرسة. الفن بيرفع من كبرياء الشخصية، بيكبر الإنسان معه. الفن كتير شيء عظيم لما بينزرع بالإنسان وبيبلش يعطي أكتر. حبيت أحكي هالكلمتين ويعطيكم العافية.